السبحة نشب فيها. وهذه فعالية غرفة العشاء. السلام عليكم، أسعد الله مساكم، حياكم الله في مكشاتنا في نفود قبه. طبعا الآن راح ندخل 40 كيلو نفود قطوع إلى مكان ربعنا. المشكلة إن ما معنا قارمن وراح نستخدم بعض التطبيقات في الجوال وإن شاء الله أنها تخدمنا. الحين راح نرفع السيارة ونطفي اللي هو منع الانزلاق وكذا ونكون جاهزين بإذن الله تعالى. حصلنا شبكة وقدرنا نكلم أخويانا الحمد لله، وهذا هم جاي الحين بالطريق إن معهم قارمن ويدلون الطريق مضبوط. قلنا نتجهز وننسم الكفرات حتى نمشي على طول. نصلي المغرب والعشاء أبو جهاد جمع وقصر. لا إله إلا الله. وحي الحمد لله على السلامة. مرحبا يا ولد، في واحد صوته تقدر نعرفه. وهذا حنا دخلنا نفود. ماشيه بان لو ما فيه بان لو دقنا جراس الخطر ما كنه على تمثال حجبان انتظر تمر بخيالي بس لي مسار الدب يا رواس القمر واشتاق غالي لغالي واليقظة نور المدينة ولا زال من ليلة باقي ساعتين وتوالي سلم قطوع ما عيسر الجاه وحب حجاز النعايم تبالي. ونقول الحمد لله على السلامة. ما شاء الله بارك الله. سقردي وصل أكيد. وينه هو وين موتره؟ أي والله هذاك هو. ها غريبة شقردي وصل، هذا رويس. عوينات الحمد لله على السلامة. ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله عليهم توهم شادين. شوفوا قاعدين يرتبون. يوم نجي العمود الظهر توهم راكزين اهو شوفوا يسحبون الاسلاك. ما شاء الله. وبعدين اللي صاروا شغل ولا هوا برا يدخلون في هالغرف الدرايش شغلون الكهرباء. ما شاء الله ما شاء الله. ابو سعود تو عاد اشتغلت اللمبات هالحين بنشر بالله من العادر. وهذه التقاط من الموقع من فوق هالغرف. ما شاء الله تبارك ما شاء الله. طبعا انتم ما جيتوا الا قبل المغرب، يوم تجون ما فيه ولا حاجه من هالغراض هذه كلها. المحل هذاك المحل ذبي محل جديد. ركزت العمود وسحبتوا اللمبات وحطيتوا الكراسي والدنيا وذا. ما صلينا العشاء الا كلش جاع. يعني لو تبي تشد بكره تنك تشيل عزبتك بشاص. ابد قد بعرف. ما شاء الله ما شاء الله. هذه غرفه وهذه غرفه وهذه غرفه وهناك ما شاء الله. هناك هذاك اللوري. هذا اللوري والجوانب وراه والغرفه الثانيه. وهذا كويس. مبروك الشغل الجديد. الله يبارك في ايامك. ما شاء الله ما شاء الله. وين صلحته؟ هذه من ابداعات ابو عزوز مركز العليا عسى الله يقويهم. اما الشد عز الله انه نظره. ما شاء الله تبارك الله. مسته وشغله عز الله الادراج وخفه الوزن. طبعا الزره جديده ذي. طبعا هذا جيج المويه. جيج اللي هو للساعة. ساعة موية. ساعة غاز. حلو. مضختين موية. والدرج هذا وش فيه؟ هذا رتب على مزاجي. ما شاء الله ما شاء الله. والفرن الثلاث عيون ومرحان. ايوه 3 عيون. نعم. مع قداح. مع القداح. اقول ابو خالد سمي ويمكن ابو ترى شاركنا الراي. اقول اللي يحط شد وما ينام فيه ما له ثمره. وشو هو ليش حط شد؟ اي والله حط شد وينام برا. انا ما فوت نوم الشد امتع شيء. القدر هذا مثبتينه اديسون. هذا فراش النوم. فراش الرمايه يعني دعايه. ما شاء الله. لكن كيف الفراش ولد هذا رشبط. اي والله. لكن ما هو مزعج. هلا ابو عبد الرحمن. لكن ما هو مزعج صوته. والله يلزمني واحد ابو خالد وصغير لا صفقته. حامد الحين اللوشنات ذي والدهونات من اللي نصحك فيهن؟ ها؟ نصح نعوض التوم. لا عوض التومي. عوض التومي. ها؟ لا شوف عوض التومي عنده خبرة عالية في اللوشنات. هذه الغرفة اللي بننام فيها. شوفوا القمر ما شاء الله. نور القمر واشتاق غالي. بس اني اسمع شخير يا ولد. أسعد الله صباحكم. ما شاء الله تبارك الله.
شغل هالمصابيب بيض وجهك أبيض. عشت ابو ترف. تعيش. امل العافيه والله. ما شاء الله ما شاء الله يا رجال. ابو صالح والله نحسب انه شقردي. يا هلا هلا قهوة ابو صالح. يلا حي يا هلا. ما شاء الله هذا كلها جيوب ديزل جهز. هذا موتر ابو خالد شقردي وهذا موتر ابو صالح قهوة ابو صالح. اشوف الديزل يطلع ولا ما يطلع؟ ما طلع طويل الموالي بول دخول الوسم مع عوال خيال. وهذا مكان قهوتنا ما شاء الله على هذه الإطلالة. شوفوا الإطلالة شوف ما شاء الله. والبل تحت هنا يا ما شاء الله. الحق موت. اوه السبحة راحت يا ولد. نشب فيها. انقطعت السبحة. كفو. طبعا القدر ما يجي بالغرف، ما يدخل مع الباب كبير لا في الغرفة هذه ولا الثانية ولا الثالثة، فاضطروا انهم يطبخون باللوري فوق عن الهواء وعن السافي. هذا الحاشي ثقيل. شوفوا سبحان الله لفت على الصوت. لا اله الا الله. اشهد ان الهوى طبعه فظيع يشتكي صاحبه لو كان ساعة. ويبي له بيانة شاهي في هالمكان الحلو. يا حبيبي يا ابو فنر يا مال العز والله. ابو جهاد انت اللي بتضبط لنا الشاي. اوه عقب هالغدا. شوفوا سبحان الله قطرات المطر شيء خفيف ما يذيك وانت جالس. سطوع الشمس على هالغيم. اسمع الله ما شاء الله. ابو جهاد هذا غدا مو بشاهي. لا انا عبد الله. وش المشكلة يا ابو فنر؟ المشكلة الغاز في مشكلة. الغاز توك شاري العزبة وجديدة. لا يا ابو سنة هذا غاز لحاله. انت حليت المشكلة. كان الهواء اي يوم حطيت السيارة صدقت. ما شاء الله تبارك كان في هواء وتدرينا بالسيارة. الحين زان ما شاء الله. ومخلي السكر ابو جهاد في الاكياس هذه. كل بريق له كيس. كل بريق له. بس والله واجد. لا مو هذا عاد انا مزوده شوي. ايه بس انت مقسمن يعني. شوف العزبة فيها كذا كيس. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوف الفرق ما شاء الله. شد المطر يا عيال. مشينا ما شاء الله. سمت يا ريجي. شوفوا المطر ما شاء الله. شوف الرجلين بس. وهذه فعالية غرفة العشاء. عاد كل العيال تجمعوا. هذا صحن الحاشي يشيلونه وكل يعطي راي وكل من اللوري. ها مطبخنا المترقب. عشت والله يا ابو ترف الله يغنيكم ما شاء الله. ما شاء الله. عطها الصينية يا محمد. عطها الصواني. موجود. نايف العجلان ابو نوره. يا هلا العفريته الظاهر كل من قابل كان يسالك عنها. والله كل من قابلني هالعفريته. وش وضع هذه؟ انتاج محلي؟ لا من خارج. قيمتها ايه حدود 700 ريال. بعد يمكن يومين 3 ايام بنزل عنها كلام كبير وبنزل رابطها اللي يبغى يطلب عن طريقه. انت الحين اطول منه ما شاء الله. والله قصير يا ابو سليمان. ابو سليمان يرفع عمرك شوي. ونقول كثر الله خيرك يا ابو ترف وجاز الله عليك. اخذنا ليلتين عندهم هو ربعه الله يكثر خيرهم. وهالحين ماشيين عاد هالحين نبي نعس الديار ونتوجه لاهلنا. زين الطريق وجاز لي قطع الاميال دمي على الخط السريع الشمالي يطلع